طبعا السؤال يعني الذي قاله الشيخ نصر، أظن أي واحد عربي من الحاضرين يعني مر هذا الإشكال عنده. الأتراك مؤخرا أصبحوا يسمعون هذا الإشكال، لأن الدولة العثمانية كانت تحفل بعلم الكلام والمتكلمين، ثم أصبحت في العصور المتأخرة يعني هذا إشكال يعني موجود. حقا لماذا هذا الذم لعلم الكلام إذا كان الأمر جميلا جدا كما نقول الآن؟ يعني البحث في المسائل الاعتقادية والمعلوم الذي نثبت به العقيدة. إذا أين المشكلة؟ الأمر يعني افهمه بالصورة التالية. بالاتفاق عند الجميع أنه لابد من معرفة العقيدة. قال الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. إذا العلم بالتوحيد هذا فرض على كل مسلم. هذا هو الأمر الأول. إذا العلم بالتوحيد محل اتفاق، هذا واجب على كل مسلم. الإشكال هو كيف تعلم التوحيد؟ هذا السؤال الثاني هو الذي أدى إلى الخلاف الذي أنت ذكرته يا شيخ نصر، والذي يعرفه أي عربي يسمعنا الآن. كيف نعلم التوحيد؟ انقسم الناس إلى قسمين. لو قلت لك أنا مثلا وجود الله سبحانه وتعالى، الله موجود، الله موجود، هذه المسألة يا شيخ نصر هل تحتاج إلى بحث ونظر، أم هي مسألة ضرورية لا تستطيع أن تنكرها أبدا؟ نعم، هذا السؤال. هذه مسألة اعتقادية، يعني نحن كمسلمون يجب أن نؤمن بها، يجب أن لا لا ننظر لا، أنا عفوا يعني حتى أضبط سؤالي، أنا ما قلت لك هل يجب أن تجزم بها أم لا. قطعا يجب أن تجزم بها، هذه مسألة في العقيدة لابد من الجزم بها. لكن أنا سؤالي علمك بها ابتداء. لا، يحتاج إلى دليل عقلي صحيح، أو البحث العقلي يعني بالاعتماد على الضرورات العقلية. طيب التي الآن تحتم الحدوث، يعني حدوث الإله. الآن في المكان الذي أنت كنت فيه وفي المكان الذي أنت أصلا منه الذي هو وسط اليمن، أنت صاحب بدعة. جوابك هذا يدل على بدعة. نعم، هذا هو الإشكال. نحن نقول بأن المسائل العقدية في حقيقتها تحتاج إلى بحث ونظر، وفرق بين أن تكون نشأت في بيئة مسلمة فأنت منذ أن كنت صغيرا تؤمن بأن الله موجود فلم تعد تفكر بهذه المسألة عندما كبرت، وبين أن تكون المسألة في نفسها. يعني افترض مثلا هذا المسلم السعودي الذي يقول لك لا يمكن إنكار وجود الله سبحانه، لا يوجد عاقل ينكر وجود الله سبحانه وتعالى. هذا المسلم السعودي تصوره ولد في أين مصطفى؟ في النمسا. تصوره ولد في النمسا في بيئة ملحدة. هل كان سيتربى على أن الله موجود أم أن الله ليس موجود؟ أكيد سيتربى على أن الله ليس موجود. فهنا نحن مشكلتنا أننا لا نفرق بين أمرين: نفس المسألة العلمية وبين اعتيادنا عليها. تعودك على الأمر يجعله بالنسبة لك ضروري، لكن عندما نتكلم عن المسألة أنا لا أتكلم هل أنت تعودت عليها أم لا، أنا أسأل عن المسألة في حقيقتها، في إدراكها للمرة الأولى. ينطلق المتكلمون من أن وجود الله سبحانه وتعالى مسألة تحتاج إلى نظر، وكل ما يحتاج إلى نظر يحتاج إلى دليل، والدليل لابد أن يكون دليلا عقليا صالحا لكل البشر، لأنه لو كان دليلا سمعيا لن يكون مفيدا إلا للمسلمين. ونحن عندنا في تصورنا الديني أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسالته لعموم البشر، بل عندنا للثقلين الإنس والجن. هذا هو تصورنا. فإذا لا أستطيع أن أجعل العقيدة عندنا هي أمر ضروري كما يقولون فطرة لا يمكن إنكارها، بل هي قطعا ليست فطرة بهذا المعنى، بدليل أن هناك من الناس من هم ليسوا مسلمين. ثم أيضا
الدليل على إثبات وجود الله سبحانه وتعالى لابد أن يكون دليلا منضبطا للبشر، وانضباط الدليل للبشر هو في الأمر المشترك عند جميع البشر وهو العقل. عند السلفية يقولون بأن وجود الله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى دليل، لا يحتاج إلى دليل. طيب، وبالتالي من يبحث عن دليل لوجود الله سيفعل ماذا؟ سيفعل البدعة، سيرتكب البدعة، لأنه يطلب الدليل على شيء لا يحتاج إلى دليل، ثم يكون مستندهم في إثبات هذه البدعة أن أبا بكر لم يبحث في العقيدة في علم الكلام مثلا، لم يبحث في الأدلة، أن عمر رضي الله عنه لم يبحث في الأدلة. مع أنك لو فكرت بهذا الكلام، يعني لو سألت حقا يعني إنسان مبتدئ جدا، هل عمر رضي الله عنه بمجرد أن رأى النبي أسلم؟ أم نظر في حاله، نظر في معجزته؟ هذا هو النظر الذي نقوله، هو نظر في معجزته، نظر في أمر خارق للعادة. يعني كلكم يحفظ قصة إسلام سيدنا عمر رضي الله عنه، استمع القرآن من سيدنا زيد، ثم بعد استماع القرآن تعجب، قال هذا يعني ليس كلام بشر، دلوني على محمد، فذهب إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم تكلم معه ثم أسلم. هذا نظر، نعم هذا نظر، نظر في المعجزة التي هي القرآن. فاستدلالهم بأن الصحابة لم يخوضوا بالأدلة، طبعا هذا لا يمكن أن يكون صحيحا. هذا معناه أن الصحابة أناس ساذجون جدا جدا جدا، رأوا رجلا قال السلام عليكم أنا عندي دين جديد، قالوا أهلا وسهلا سنتبعك، هذا معنى أنهم لم ينظروا. ثم أيضا نظرهم كان في معجزته مباشرة. نحن الآن النظر لا يكون في المعجزة مباشرة، معجزته وصلتنا بالسماع، بالخبر المتواتر، فنحتاج أن نبحث في دلالة التواتر. ثم وجود الله سبحانه وتعالى، نحن الآن أنت وصلك أن هذا قرآن، القرآن لا أقبل أنه قرآن إلا إذا قبلت أن هناك إله متكلم، هذا يحتاج إلى إثبات دليل. فيصبح الأمر كما قلت لك كلما تطاول العمر كلما أصبحت الأدلة أكثر تفصيلا. إذن خلاصة الأمر، لماذا عند الاتجاه السلفي نحن مبتدعة؟ لأنه الإيمان عندهم لا يطلب عليه دليل، وعندنا أن الإيمان أصلا أمر نظري، وكل أمر نظري من اسمه نظر يحتاج إلى بحث، والبحث لابد أن يكون بحث في دليل. فهو هذا يعني منشأ الإشكال الذي هو بين الاتجاه الكلامي وبين الاتجاه السلفي، والله أعلم.